السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ عواشر مباركة، دخل عليكم باش ما تمنيتو وتكونوا بصحة جيدة ان شاء الله. وكنشكركم على التعاليق ديالكم الزوينين اللي كتخليو ليا وعلى الدعيوه اللي دعيتو ليا مع بنتي. الحمد لله راه تفكات على خير وبخير. جيت اليوم بغيت نقدم لكم واحد الاكلة من تقاليد تازه كتسمى بالحميس التازي. بيني وبينكم هاد الاكلة راه ما عمرني ما ذقتها وما عمرني ما سمعت بها، حتى كليتها عند حمات بنتي وعجباتني بزاف وبغيت نشاركها معاكم. وهاد الاكلة كتكون من مقادير بسيطة بزاف في متناول الجميع. هاد الاكلة من الوجبات الضرورية في عيد الاضحى بالنسبة للناس تازه. ودابا غندوزو للمقادير اللي هي كالتالي. غناخدو 1 كيلو اولا حتى الكيلو ونص ديال اللحم، وبالضروره يكون اللحم الغلمي. اللحم ماشي من الضروري يكون من العنقره ولا من الكتاف ولا من سميتو اي بلاصة من اللحم، اي بلاصة يكون غير ديال الغنم ممكن لينا نخلطو، المهم يكون اللحم الغنمي. ودابا البنات غدوزو معايا المقادير اللي غنتبلو بها هاد اللحم. كنحتاجو عاشق ديال السمن، عاشق كبيرة ديال الثومه، وعاشق ديال الكمون كبيرة، عاشق ديال التحميره حتى هي كبيرة، وعويشقه ديال الملحة على حسب الذوق ديالكم، شوفوا نتوما شنو، ونص كاس ديال الزيت ديال المائدة، ونص كاس زيت العود، والماء. وعلى بركة الله غنبداو في طريقه التحضير. دابا في المقادير غناخذ معايا الزيت ديال الزيتون نص كاس، وغناخذوا زيت المائدة نص كاس حتى هو، المقادير اللي عندنا ناخذوا عشق كبيرة ديال الكمون، عشق كبيرة ديال الكمون، وغناخذوا عشق كبيرة ديال التحميره، دابا غنزيد الملحة على حسب الاختيار ديالكم، كاين اللي تيبغي الملحة كاين اللي ما تيبغيهاش. عندي واحد العشق كبيرة هنا ديال الثومه، ها هي. وعاشق ديال السمن، وغنزيد دابا واحد شوية ديال الماء، ونخلط التوابل هكا، نخلطهم مزيان مزيان. وغنبداو نهزو بالطريف بالطريف ديال اللحم ونرقدوه مزيان. انا عجباتني بزاف والله، وقلت نشاركها معاكم، نشاركها مع المشاهدين ديالي. تيبغي يترقد مزيان، وتقدري تخليه ساعة نص ساعة، تقدري بحال دابا درتيه بالليل ترقديه وتخليه حتى الصباح وتديريه يطيب. هو تيبغي يشرب مزيان لقامه. نبغيو هاد التوابل ديالو تدخلوا مزيان. ودابا من بعد ما رقدنا اللحم ديالنا غنخليه واحد الساعة ديال المكانة يرتاح ونرجعوا معكم. الزوينات ديالي احنا رجعنا معكم بعد ما ارتاح اللحم ديالنا. ها هو تقاد دابا مده ساعة. نضيفو واحد لتر ديال الماء. تيتغطى اللحم ديالنا تيتغطى. ودابا غنحطوه فوق النار يطيب مده 30 دقيقة ونرجعوا معكم خواتاتي. حباباتي صحاباتي، من بعد ما طاب الحميس ديالنا كنقدموه لكم بهذه الطريقة. من بعد ما زينته بالحامض وكيبقى زين على حسب الاختيار ديالكم، كيجي غزال. وكنتمنى تجربوه وتردوا عليا في الصحة والراحة، وما تنساوش ديروا الاعجاب بالقناة ديالي والاشتراك، وكنشكركم بزاف.